الاريا بالسماعه بتاعتي بالدايفرام، واما اجي اسمع قلت هبعد عن الهارت عشان انتوا قلنا في الهارت كنتوا بتبعدوا عن الهارت فبتسمعوا الشيست، ما تجيش بقى في الشيست تسمع لي على الهارت، لا ابعد عن الهارت عشان تسمع لانج، انت بتسمع لانج النهارده وليس هارت، فحط السماعه صح. على كل الاريا هشوف بعلق على 3 حاجات، رقم 1 اير انتري، رقم 2 البريس ساوند، رقم 3 اديشنال ساوند. زي المين اديشنال ساوند زي الونكاي، الونكاي اللي هي مين؟ لويزس صح؟ او زي الكريبيتيشن او زي البلور اللي رب. رقم